السلام عليكم، معكم يو بلاي. اليوم غنشوفوا هاد القطعة السحرية HDMI Video Capture. الدور ديالها بسيط كما كتشوفوا، العلبة كتجينا بالقطعه الاساسية HDMI Video Capture وجوج ديال les câbles فقط، واحد l'alimentation وواحد للصورة اللي هو USB USB. الدور ديالها بسيط وخطير، كتاخد اي حاجة ربطتيها معاها بال HDMI سواء PS3، PS4، PS5 ولا récepteur، وكتصيفط لك الصورة والصوت direct لل PC باش تستريمي اللعب ديالك ولا تسجلو. وكيف كتشوف هنا في البرنامج ديال OBS Studio، الصورة كدوز ناضيه وبجوده عالية وبلا حتى شي تاخير، وطريقه التركيب ديالها سهلة بزاف وما كتحتاج كاع prise ديال الضوء. كتركب الكابل ديال ال HDMI اللي جاي من الجهاز في ال HDMI input ديال القطعة، والجهة الاخرى ديال ال USB كتلصقها هي و l'alimentation في ال PC، وها هي خدامه. هاد القطعة متوفرة وباحسن ثمن عند يو بلاي ستات. اللي بغى شي حاجة او لا باغي يطلبها ما عليه غير يتواصل معنا، ومرحبا بكم.